السلام عليكم يا اخوان. اليوم غندويو على البرد. وطبيعة الحال انا اكثر انسان، انا ما عرفت صاحبي، انا كنحس بلي انا اكثر انسان ندبان في هذه الحالة، هذه الحالة خصوصا ديال البرد والصيف. انا اكثر انسان ندبت يعني في الصيف كامل، وانا كنقول راه البرد. كيسولوك شنو اللي احسن، البرد ولا الصيف؟ دائما البرد حسن لينا. واش عايش في اوروبا زعما راه الشوارع وكذا. المغرب ما فيه لا غير البرد، ما كاينش الشتاء. البرد ثلج بلا شتاء، ما عمري شفت انا شي برد بلا شتاء. ما وصل البرد حتى انا شدني الروح. المهم غنبداو بواحد الحاجة. علاش انا باقي ما فاهم واحد اللعيبة، علاش في البرد ضروري كيعطي طراليك الا ما باقي ما طرات لك راه غادي طراليك. المهم واحد اللعيبة، يعني فاش كتدخل تدوش علاش ديما كتسالى البوطه؟ واخا سيدي انا يلاه عمرت، انا باقي كاع ما دوشت، يلاه شغلت، يلاه خدمت ال chauffe-eau اللي عندهم ال chauffe-eau ديال البوطه ديال الكاس غيكونوا فاهمين. يلاه كتخدم ال chauffe-eau كتدخل طاس واحد اللي كتعمر، طاس واحد اللي كتعمر. ما عرفتش انا علاش، ما عرفت انا علاش اخويا ديما كتسال عليا البوطه. ومن غير هاد البوطه علاش ديما رجليا باردين؟ راه كنلبس 3 دقاشر ولا 4 وباقي رجليا باردين. وما تقولش لي انا مفاوضات، عارف هادشي، عارف هادي دابا اللي لابس انا نفيق لك مع الصباح، فيق لك، ولكن والله ما تحيدني منها. هادي هي ديك، عارف فين بان شي حاجة سميتها والله ما نخليك، والله ما نخليك، ها هي والله والله ما نخليك بالربان. كمية الحب ما يمكنش تصورها اللي معانا دابا انا وهاد الكاش. انا كنفيق مع الصباح راه كيكون عندي ساعتين ديال ال français ال physique، ما كنقدرش، ضروري خصني نبقى حتى ناخذ الموافقة. كيطراو شي شنو نسيت. المهم كيطراو شي مفاوضات بيني وبينه، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش نطلق شي الكاشه. ومن غير هادشي باغي نفهم واحد الحاجة، علاش وميات مرة علاش الماء السخون ولا اندر من شي حاجة سميتها الالماس؟ راه البرد كتفيق مع الصباح راه معاك كتحل الروبيني، عرفتو كل الماء البارد اللي كيكون في الصيف فين يبان وناقص هاد الماء البارد اللي كتخشيه في الثلاجة في الصيف وكتخرجو راه بحالو، راه يدي كتحطو، راه مالك الجريدة ايدو ما عنده بحال هادشي. مالك الجريدة عباد الله وما داير بحال هاد الحالة اللي عندنا حنا في البرد. كتفتح الروبيني كتحط مع كتحط يديك ما كتغسلش وجهك، كتمسح بالفوطه صافي غسلتي وجهك من داك البرد. غير داك البرد اللي ضربك في وجهك راه حيد الاوساخ وحتى البكتيريا اللي في وجهك، حيد الجلد وحيد يدو. ومن غير هادشي الشخص الوحيد اللي كيكون ديما في البرد وبطل كامل هاد البرد اللي غيكون داز كامل علينا من شحال عندي دابا انا شي 17. المهم كامل هاد 17 عام دائما كيجي واحد السيد في البرد كيسلم عليا واللي سميتو الرواح، ودائما غيشدني انا كتشدني واحد الحالة ديال الرواح راه شوي وغنموت. ما كان واحد المرة شدني الرواح، كنت باغي نخليها story تا ولكن ماشي مشكل. واحد المرة شدني الرواح قسم بالله الا نعست 3 ايام، وانا 3 ايام فقت. عرفت ديك القصة ديال اصحاب الكهف، قالوا كم لبثتم يوما او بعد يوم، حيلا نعس اصحاب الكهف ما يمكنش نعست 3 ايام. فقت كنقول من ويمكن نعس كاع السيمانة. راه خرجت تلاقيت ناس، شي وحدين سافروا، شي وحدين تلاقيت بنادم مات، واحد الراجل عندنا كبير تلاقيتو السوبات، ما يمكنش السوبات. وبطبيعة الحال أسوأ حاجة ديما كتكون في هاد البرد هي الحوايج. كنلبس، عرفت شحال كنلبس جوج جاكيطات، ماشي جوج جاكيطات، جوج قبايات، كنلبس جلابه، جوج تقيشرات وجوج سراول، وباقي كنحس براسي فيا البرد. وكتشوف معزة عباد الله، معزة عندها غير الشعر وما دار هذا البرد، وانت خارج لابس نص طون ديال الحوايج وباقي شادك البرد، راه ما يمكنش. ومن غير هذا الشيء علاش دائما فاش كتوصل، علاش داك البرد كيشد داك البرد اللي كيشدك في وسط القيس ماشي هو اللي كيشدك فاش فاش كتخرج من القسم في المدرسه، فاش تكون في القسم بحال كيكون سخون شي، تخرج لبرا رجلي كيتجمدوا. Anyway، هادشي اللي كان، story time على البرد. وبطبيعة الحال انا باقي مريض. المهم نشوفو في فيديو الجاي. نعم.